اللهم صل على محمد آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وسلم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا أرحم الراحمين وأنت خير الرازقين ألحقني بالصالحين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا أرحم الراحمين وأنت خير الرازقين ألحقني بالصالحين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا أرحم الراحمين وأنت خير الرازقين ألحقني بالصالحين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ ولا منجا منه إلا إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.